لم تنكحل عيون الحشد بيك، ونحط فوق السواتر مزهرية. ابو صالح جزن على الفتوى سنتين، وانا يوميا ودي لك هدية. امهد لك بوادم تسوى كم جار، بلابل بس بلابل رافضية. وقليل اهدل حضرتك شاب شابين، قمت الدور ازف لك 100 100. لما شفت العدد مو بالمستوى وياك، لما شفت العدد مو مستوى وياك، قمت وطيتك 1700. قمت اشم من ريحتك قالوا قريب، هلا بطولك يا بعد طولة شبد، وين هسه وصلت ننشد عليك. ابو صالح ابو صالح والله تعبنا النشد، بروح زينب عمتك كافي تعال، بروح زينب عمتك مربينا حيل، طلعتك من يا بحر من يا عجيد، خل نسوي لك استقبال اليليق، والعراق يقوم لك قومة مجد. حافي مولاي حافي يطلع ليك ويبوس بديك، والفرات ودجله يمشلك وفد، وكون وحدك من تطب على العراق. مولاي ابو صالح نريد وحدك من تطب على العراق. لا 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 جيبوا وياك وادم من ترد، لا جيبوا وياك وادم من ترد، 300 وكسر خلهم وراك، السيد السيستاني سوالك حشد. نريد وحدك من تطب على العراق، لا تجيبوا وياك وادم من ترد. انا حاب اسمعها من صوتك حتى توصل لعيون السواتر لاخوانك الموجودين. نريد وحدك من تطب على العراق، لا تجيبوا وياك وادم من ترد، 300 وكسر خلهم وراك، السيد السيستاني سوالك، السيد السيستاني سوالك. ماخذين على الحرب شمرة رصاص، زلم عندك بها الكفاية وتسد، شمرة خذناها من الحسين وخلاص، لو نهد على الذبح لو ما نهد، تعينا وتثبتنا على الجهاد، تعينا وتثبتنا على المائلة بالسالفة مسجل عقد، المائلة بالسالفة مسجل عقد. حيل مشتاقين نستعرض وراك، يمتى شمن عن برك حتى استعد. أنا ناذر مولاي أبو صالح، أنا ناذر لو اجيت أنثر عليك أنثر ولو شنثر، يا حدايق يا وريد، أنا طشلك ولد، لا والله عيب، أنت لازم فوقك نطش الولد. أنا طشلك ورد مولاي عيب، أنت لازم فوقك انطش. أو سلموا لي على أبو محمد النوعية بلسان المجاهدين الحشد الشعبي إلى صاحب الفتوى المقدسة. سلموا لي على أبو محمد النوعية، على السيد النوعية، وقلوا له العراق يقول مقضية، قلوا له العراق يقول. أنا عودتني بصوتك الحار يوصل لهم هناك، أنا أحب أنت تشارك بالثواب. أو قلوا له العراق يقول، قلوا له الحشد ثق ما يرد للدار، لما تراب الرماد يرد لهالية. ما ردينا خطوة أو لا نرد والله، ما دام الهوى يسير على الرية. نمنع على السواتر نومت معرسين، ويزفونا على الحور ليلية. نسير على القبر، نسير على القبر تسيارة مال الشيوخ، واحدنا يحط للموت شخصية. اللي يستشهد يجي يتمشى للدفان، اللي يستشهد يجي يتمشى للدفان او يصرخ على القبر صرخة عزوبية، يا الدفان واسع القبر هاي شبيك، بعد شوي حسين يسير علي. يا الدفان واسع القبر هاي شبيك، بعد شوي حسين يسير علي. يجوز يريد يقعد يضمد الجروح، يجوز يريد من شعر لطمية، هتشوم ان تطلب يا حسين ابيات، بقبره من تطلب يا حسين ابيات. واول ما ابدي لبيت ابوذيه، الحشد يا حسين برا وعود بريش، رش دمهم الساتر فاض بالريش. مولاي مولاي لا تهملي، لا تهملي، هذا انشيلات بالريش، احكي لي بشهقة بنيتك رقيه. لا تهملي هذا انشيلات بالريش، احكي لي بشهقة بنيتك رق. موصيهم موصيهم اريد بقبر العابات شنط السكنة ذا مرتني عصرية، وتراك على القبر، تراك على القبر، خاف الرقية هناك تطر المقبرة وما عندها تركية. وكاشخ كون ظل، كاشخ كون ظل استقبل المحبوب، كاشخ كون ظل استقبل المحبوب بهدوم الحشد طموني شعلي. كون ابقى ببدلتي، كون ابقى ببدلتي حتى ذاج حسين اريد امسح جروحه بقفا البيريه. هذا انا من اموت، هذا انا من اموت ارجع ورد بستان، او تبيض وجهي او تبيض وجه اخوتي جروحي نشميه. انا التابوت كنا مرايت معرسين، انا التابوتي كنا مرايت معرسين، والجناز عدل عقلته علي. انا ابن المن تلقت نعش بنها شلون ألا أم الشهيد. أنا ابن المن تلقت نعش بنها شلون، مو بصياح، لا مو بصياح، لا هوسات عربية. عفية ابن الرافع راس أمه وتباهى وبي خاله وعم. أنا ما هوس، لكن يحملون أمانة لنصرتهم هم الحشد، يقولوا لي هوسنا على المنصة. أريد إيدك وياهم هاي الهوسة وأسألك الدعاء. إيدك، إيدك وياهم، إيدك. عفية ابني ويم الشهيد، عفية ابن الرافع راس أمه وتباهى وبي خاله وعمه. النسوان تقلب هالكلمة، هنيالك يم هذا الزلمة، والشيب بدمك حنيته، والشيب بدمك. صوت صوت، لا بعد بعد، ويا وياه. اتعب اتعب، حنيته والشيب بدمك. يجاوبها والنعم، والنعم من والدتنا والنعم. يجاوبها، يجاوبها ابنها. شو جاوبك ابنك؟ شو يقول لها؟ يقولها ارفع الراس يمه وسولف معلق على وصيتك يا يمه وراس ما دنق، وقفه وقفه ولما راس من الشظت شقق، وقوف او لما راس من الشظت شقق يا يمه، وطرقات الشيله ترباتك ما هزوا حيله، والساتر سويتك حيله ومو صايح رايدها الهوله مو صايح.